السلام عليكم. انا محمود عاطف، وده كلب بلدي لقيته النهارده مع طفلين كانوا ماشيين بيلعبوا بيه للاسف يعني، فخدته منهم وهعرضه تبني على الانستجرام. امر المنع لما تقول للكلب نو او لا على اي حاجه يوقف يعملها. لو حابين تتبنوه تواصلوا معايا على الانستجرام. الكلب هيبقى متدرب زيه زي اي كلب تاني ممكن تجيبوه. الكلاب البلدي ما تفرقش عن الانواع حاجه، هو يقدر يديكوا كل حاجه اي نوع ممكن يديها لكم. ازاي تعلم الكلب امر المنع؟ بجيب المكافأة بتاعتي، جايب دراي فود. الكلب الجميل ده لسه ما اتعلمش على الاكل بتاع البشر، على الدراي فود او بواقي الاكل بتاعتنا. طريقة تعويد الكلب على الدراي فود ان انت بتجيب الحباية نفسها تحطها جوه بقه، خلي ايدك هنا بحيث ان هو ما يعرفش يتفها. مجرد ما هيبلها بريقه بيظهر طعم الزفارة اللي جوه حباية الدراي فود، فالكلب بياكلها، فكده هو اتعود على الدراي فود او فهم ان هي اكل مش حاجة كده للعب يعني. الخطوة الأولى ده خلاص عرف إن الأكل هنا، بروح حاططها على الأرض. كل ما بيقرب بيلاقي حاجز. أول ما هيصبر هكافئه بواحدة من اللي في الطبق. زي ما انتم شايفين بتبقى حاجز بينه وبين الطبق، فهو هيفضل يحاول. أول ما يصبر ثواني ويشوف إيه اللي بيحصل هكون أنا مكافئه بواحدة. صبر نكافئه، نسيب الطبق قدامه. أهم حاجة الطبق ما نحركوش كتير. نبعد إيده، نحط الحاجز تاني. هيصبر. كل ده احنا لسه ما قلناش نو او لا. بنفهم الكلب ان انا مش هسيبك توصل للاكل ده ومن غير ما ازقك ومن غير ما امنعك، بس بحط ايدي. اول ما بتصبر وتقعد انا بكافئك. كويس. بشيل واحده احضرها في ايدي. دلوقتي ابدا اضيف الكلمه اللي انا عايزها، لا او نو. فانا هسيب الطبق هنا اهو، لا لا، واحط ايدي. قلت الكلمه مرتين وبعد كده حطيت ايدي. هستنى لغايه لما يصبر ويقعد وهكافئه. المكافاه المره دي مش هتبقى بالاكل، هتبقى المكافاه طبطبه. زي ما انتوا عارفين المكافأة 3 أنواع: كلمة زي جود بوي أو شاطر أو برافو، لمسة كلب يطمن بيها إن اللي هو عمله أنت عايزه، وتريتس تديله حاجة ملموسة ياكل. نو نو، جود بوي، شاطر. وادي الطبطبة أهي. هديله واحدة عشان هو صبر قدام الطبق شوية. نو، جود بوي. ببدأ أسخن له الموضوع، بعمل كده قدامه. لا لا، ها لا، جود بوي. أول ما بص على إيدي اللي انا بديله بيها المكافأة ومستني منها، او بص لي انا مباشرة في عيني، بديله المكافأة على طول وبعرفه ده اللي انا كنت عايزه. المكافآت اللي بالاكل بنستعملها امتى؟ في بداية تعليم الكلب للامر. مجرد ما الكلب اتعلمه وصلت له المعلومة وفهم، ما بستعملش مكافآت بالاكل، بستعمل المكافآت التانية بتاعتي. لا، بأمن عليه بالامر اللي انا بعلمه له اللي هو لا، فبسمعه له من وقت لا لا لا، بس ما تقلقش، لا، ها. اهم حاجه اتاكد ان هو ما سرقش حاجه، لان لو سرق حاجه بدخل صباعي جوه بقه وبخرجها بطريقه معينه كده اهو، بتكون خرجت لو في حاجه في بقه. عشان لو بلعها بعد كده اول ما تديله ظهرك هتلاقي كلبك بيجري عايز يسرق الحاجه. لا لا، جود بوي. كده امر لا، الكلب بدا يربطه بالموضوع. لا ما تقعدش هنا، مش هتقعد هنا. لا، لا، جود بوي. المره دي كانت الاستجابه سريعه فهكافئه بسرعه. المرة الجاية هكافئه بالطبطبة، مش هكافئه بالمكافأة دي. حاولوا تطبقوا اللي أنا بعمله ده مع الكلب بتاعكم. قولوا لي النتيجة في الكومنتات تحت. هو خلاص اهو بدأ يهدى، فهشيل واحدة عشان هو قعد وخلاص خد وضعية الهدوء، فأديله واحدة ياخدها. شاطر. مرحلة التعليم بكافئ الكلب أوقات بالثلاث مكافآت، إن أنا أديله حاجة وأقول له شاطر وأطبطب عليه، لأن هو لسه المعلومة بتوصل له وأنا عايز أكد على وصولها. استوعب إن أنا اتبسطت من الفعل ده. فدلوقتي انا هزود الموضوع شويه. في حته كبيره وسط الدراي دي هحطها له على الارض.
وهحطها بطريقه الرمي كانها اترمت، فهي من حقه ما دام وقعت على الارض، وهقول له امر المنع لما يجي يقوم. لو رجع وقعد يبقى انا نجحت في توصيل امر المنع. لا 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 لا، ها، لا، جود بوي. نجحنا في توصيل المعلومه، وقرب من قدامها، ما حطيتش ايدي كحاجز، وبدأ يستوعب الامر. هطبقه كتير. بطبق الامر كتير ازاي؟ ان انا كل يوم في ميعاد اكل الكلب بنزل ادي طبق اكل الكلب اللي انا محضره، بحطه على الارض قدامه وبقول له لا. فاول ما يقعد ويستنى ببدا اعمل كده، المس الاكل بايدي، اشيل قطعه من الاكل اوقعها قدامه، كاني بقول له قوم خد باشاره الجسد. بس الكلمه هي اللي بتفرق. لا، هو لغايه دلوقتي قاعد مستني، فعشان استنى المده دي هكافئه. عايزكم تاكدوا لي في الكومنتات تحت لو كان في حاجه عملناها عندكم استفسار عليها، عشان اقدر اوصل لكم الصوره كامله. راسلوني على الانستجرام لو عندكم اي استفسار بخصوص الحصه. كلب قاعد زي ما انتم شايفين، انا بشرح لكم وهو سامع الكلام وما بيقربش. لا، جود بوي، ورجع ومستني المكافأة مني أنا. خلاص في نهاية الحصة بقول للكلب تعالى كل. تحط الطبق قدام الكلب اللي هو كان ممنوع عنه، وبتقول له تعالى كل. الكلب مش هيفهم يعني ايه تعالى كل، ومش هيفهم ان انت عايزه يقرب ياكل، فهيفضل فاكر ان انت عايزه يفضل واخد امر المنع اللي هو لا. هتقرب بالطبق ناحية بق الكلب، وليكن ايدي دي بق الكلب، هتقرب ناحية بقه. مجرد ما تلاقي الكلب بدأ يشمشم وياكل، طبطب عليه وانزل بالطبق، وهو هينزل معاه ببقه لغاية الأرض. هيبدأ ياكل، قول له كل، أكد عليه الكلمة، طبطب عليه، سيبه يخلص طبق الأكل بتاعه. صوروا فيديوهات لكلابكم وانتوا بتعلموها بطريقتي وبعتوها لي على الانستجرام. لو الفيديو حلو هرفعه عندي ان شاء الله. شكرا، كان معاكم محمود عبد.